السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نغطسوا فيه في زلزال الصحافة المغربية ليلة 20 نوفمبر 2025. الصحافي الجريء حميد المهداوي يهز الرأي العام بتسريب فيديو بالصوت والصورة من مداولات لجنة أخلاقيات الصحافة المؤقتة. أشنو اللي في هذا الفيديو؟ عبارات مثيرة تتحدث عن تدخل محتمل في قضايا قضائية مع ذكر أسماء كبيرة بحال عبد النبوي رئيس السلطة القضائية. واش في نظركم هذه فضيحة فساد أم مجرد تشهير؟ اللجنة رفعت دعوى والنقاش يشتعل. تبعوا معايا نشوفوا التفاصيل وشاركونا الرأي ديالكم. حميد المهداوي صحافي تحقيقي معروف في قناته على اليوتيوب الصحافة الحرة أو المهداوي، مدير نشر بديل، وهو سجين سابق دوز 3 سنوات في السجن من 2017 ل 2020 بتهمة عدم الإبلاغ عن جريمة أمن الدولة مرتبطة بحراق الريف، وهو معروف بمواقفه الناقضة للسلطات والفساد وعنده ملايين المتابعين. الأزمة بدات ليلة 20 نوفمبر من نشر المهداوي واحد التسجيل أو فيديو مسرب على القناة ديالو من مداولات داخلية للجنة أخلاقيات المهنة والقضايا التأديبية التابعة للجنة المؤقتة لتسيير شؤون الصحافة والنشر، وهي مؤسسة رسمية كتشرف على المهنة بعد حل النقابة الوطنية. تفاصيل هذا التسريب اللي كيوثق نقاش أعضاء اللجنة حول شكاية ضد المهداوي، وأيضا نقاش حول حرمانه من بطاقة الصحافة في اجتماع سابق معتبرينه غير مهني. وهذا التسريب أيضا كيتضمن عبارات مثيرة وتدخل محتمل في قضايا قضائية، وأيضا ذكر اسم مسؤول قضائي رفيع بحال رئيس المجلس الأعلى للسلطة القضائية، وتكلموا على استدعاء أو ترتيب لقاء مع مسؤولين قضائيين لمناقشة ملفات حساسة متعلقة بالمهداوي بحال كيف سبق وقلت حرمانه من بطاقة الصحافة أو شكايات ديال التشهير. وكيقولوا أيضا مستعد نمشي لرئيس النيابة العامة باش نتفاهموا معاه حول ملف مازال تحت المداولة، وهذا كيتعتبر تدخل لأنه يخالف استقلال القضاء حسب الفصول 107 و109 و110 من الدستور المغربي اللي كيمنع أي ضغط خارجي على القضاة. المهداوي قال أن هذا اعتداء صريح على استقلال السلطة القضائية ودليل على تسيير سياسي للصحافة عبر اللجنة. المهداوي قال أن هذا التسجيل حصل عليه من مصدر خارجي غير معلن عليه ونشر مقاطع مختارة باش يظهر الفساد في اللجنة، يعني واحد الشخص أو جهة اللي ما عندوش علاقة رسمية باللجنة المؤقتة للصحافة. ومن بعد هذا التسجيل قامت اللجنة بالرد نهار 21 نوفمبر حيث أعلنت أنها رفعت دعوى قضائية فورية ضد المهداوي واصفة التسريب بعمل غير قانوني وتشهير وتركيب منتقات للإيقاع بالجمهور والإساءة لأعضائها، وقالت أن المداولات سرية والنشر يخالف أخلاقيات المهنة وقانون الصحافة. المهداوي قال أنه اختار نشر مقاطع مرتبطة بالوظيفة والمؤسسة فقط، ماشي شي حاجة اللي كتمس الحياة الخاصة باش يحمي المصدر ويحافظ على مصداقيته. هذاك يعني أن المصدر غير معلن لأسباب أمنية لكن خارجي باش ما يتهمش بالتجسس الداخلي، وقال خارجي باش يدافع على راسه ضد الاتهامات اللجنة. وكيأكد أن التسجيل جا من مصلحة عامة ماشي من داخل اللجنة، وكيقول حرفيا ما وصلتش لهذا التسجيل بطريقة غير قانونية بل كصحافي، وكيوصف المصدر ديالو بخارجي باش يبرر النشر ككشف الفساد. هاد التسريبات خلقات ضجة هائلة على السوشيال ميديا لأن القضية حساسة وكتهز قطاع الإعلام بالكامل وخاصة مع تاريخ المهداوي في النضال. في الختام، تسريبات المهداوي ما هي غير فضيحة بل إشارة حمراء لاستقلال الصحافة والقضاء في المغرب. واش هذا التدخل المحتمل في قضايا رائجة مع ذكر أسماء رفيعة مجرد خطأ داخلي ولا دليل على تسيير سياسي؟ اللجنة رفعت الدعوى والتحقيق مفتوح لكن الرسالة واضحة. شاركونا الرأي ديالكم في التعليقات والعدالة والحقيقة غادي تنتصر. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.